السلام عليكم الاخوان، معكم خوكم اشرف. فيديو جديد كما كتشوفوا، دي تكمله الفيديو اللي فات. هذيك الماكينة سبايدر اللي كنا دوينا عليها ها هي هنايا. المهم راه كنغسلو فيها ومع هذا الجو ديال الشتا. هذه سبايدر l'ancienne، embrayage في اليد، هذه يعني l'embrayage levé باش كتعرفها. هانتوما الاخوان ال série ديالها 153 FMI، والجديده فيها 154. هذا هو الفرق، هما نفس الخدمه، نفس ال pièces، نفس كلشي. شوفوا الاخوان هاد الكارطيرات هادو حلينا ومازال ما درنا لهم لا مازوت لا والو. كما كتشوفوا تخيل معايا، ها واحد النسخة بعدا مبغيتش نحيدها، راه هاي هنا، هاي هذا الطرف ديال الكابل، والله الا فيها لداخل. ها هو الطرف ديال الكابل، ها هو اللي فيه الزرق واخت الصفر. كي دار دخل هنا الله اعلم. المعلميه اللي كيخدموا هاد الخدمة الله يستر وصافي. كما كتشوفوا شوف الوسخ اللي مجموع هنا، هادشي بلا اللي حيدته، ها هو هنايا. ها شوف شي شحال، ها الكولا نعلة كترضى. شوف ها شوف بلاصة الصفار موجود الوسخ. وكيف قلت لكم شوف الصفايه كي حالتها كي داير، كلها متقبه كلها مدقدقه. ها انتم كتشوفوا حاله كارثية. والزيت اصلا كتحس بها دايرة الحروشيه هنا في الموتور. السبب اللي خلى ان السيلندر تضرب، بيستون بعدا راه وقف، البيستون راه لاصق في ال bague ديالو تنحلوه. شنو السبب؟ السبب هو هاد الماكينة 125 عندها بومبا كبيرة كتكون هنا، ها هي راه حيدتها تنغسلها ونشوف. شوفوا الكولا الاخوان، شوف الكولا كي دايرة، هادي راه كولا، هادي ماشي الزيت. ها هانتو عامرة الماكينة كولا، حالتها حالة. المهم الاخوان الزيت كتطلع من هنايا، واحد التقيبه هنا كتبان لكم، ها هي هنا لداخل مع الصفاي كيحبس داك الوسخ اللي طلع. كتطلع الزيت من هنا كما كتشوفوا، كتجي لهنا، كتطلع من بومبا، كتدفع البومبا كتجي لهنا. هاد الواد هذا كيدفع الزيت لهنا، من كتطلع هي من هنا كتجي لهنا، البومبا كتكون راكبه هنا، كتدفع الزيت لهاد العين. هاد العين كتطلع مع ال tige ال cylindre وال culasse من هاد الثقبه المعروفة، ها هي الثقيبه حدا ال tige. وعندك partie اخر كيجي لهنا، ماشي بحال 110 ولا 50، كتجيك الزيت هنا عاوتاني. هاد الزيت فين كتمشي؟ كتمشي للسيلاندر، كتجي من هاد الثقبه، ها هي هنا راه صغيرة، راك عاد مسحت عليها الوسخ، راه كان هادشي كله كحال ولاصق. ها انتم الاخوان كما كتشوف كيجي لهاد البلاصة، هاد الثقبه راه ربما صغيرة، شتيها كي كتشوف راه صغيرة، دوز فيها تشد شي كابل ديال النحاس تعريه شعر ولا كابل ديال ال frein وتدخلو هنا باش يلاه تبان لك هاد الثقبه، راه صغيرة بزاف والدور ديالها مهم. راه كاينه حتى في ال groupe دوكير nouveau، راه فيه هذيك حتى هي كاينه فيهم، عندهم بومبا من هاد الجهة ما كدورش مع السلسلة د la chaîne، كدور مع ال vilebrequin، كيكوبينيو في ال vilebrequin هو اللي كيدور هادشي. المهم الثقبه هادي مهمة، هي اللي كتكريسي السيلان، كتبقى ترش الزيت لداخل السيلان، كتعاون اكثر من داك الزيت اللي كترش من البيالات السيلان. هادي كتعاون بكثر، كترش مزيان السيلاندر، كيترش من جوج جهات، من الدوران ديال ال vilebrequin ومن الثقبه هادي. خلاص هادي جات مع السيلان كتعطيه الزيت مزيان. كما كتشوفوا الحالة الكارثية ديال هاد ال groupe. وما حنا راه غاديين مع دقه دقه، ما بغيتش ندير لكم فيديو ديال المونتاج ديالها لانه معروف، ماشي زعما شي حاجة ما عمرني درتها، بحالو بحال كاع الجروبات، كي 110 كي 50 كي. غير وريناكم الحالة ديال الزيت. شوف حروشيه الزفت هذا بنادم اللي كيتعطل على الزيت. دابا هادو شنو خاصهم؟ المهم دابا مع هاد الشتا غنخليهم انا هنا في السطح، راه حيدت لهم لورمات قلبتهم مزيانين. غتخلي هاد ال groupe هذا مزيان هنايا، تزقلو لورمات بعدا وتزقل حتى البياله البيستون اللي كلاها. غادي نخليهم في السطح دابا هاد الايام الشتا، حيدت لهم لورمات باش ما يطلقوش الصدا صافي. غنخلي والديهم هنا في السطح حتى يضربهم شوية ديال الشتا ونغسلوهم كما كتشوفوا. وديك الساعة نغسلهم. وكما كتشوفوا الاخوان دابا هاد ال groupe هذا اش غنديروا ليه؟ هذا راه خصو المازوت ولا Jupiter essence، المهم باش تنقى الحالة شويه. هنا دابا انا ما حتش طايحة اصلا، ما عنديش الخاطر ليه، ما وقفش عليه. دابا غادي نخليه هنا في السطح، طيح عليه هاد الشتا هادي اللي كاينه هنايا. المهم تتكون وقيته وغنصوبو ان شاء الله. صافي هادشي اللي كاين. والمونتاج راه عادي، راه كيف ديما، راه ماشي شي حاجه، راه كاع الجروبات كيتمونطاو بطريقة واحده. تهلاو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.